انا اختي كيف قلت لكم جبت لكم الهوته ديال الطلامط، عرفتوا في اناسي، في باب قصريت باب اناسي معروف اختي، كيجيب لها الترام الطاكسيات في اي بلاصه، راه ولات كتسمى اناسي وسط كازا. انت اختي الجديد ديال الطلامط اللي غيصدمكم اكثر هو الاثمنه ديالهم تبارك الله، والخدمة وال finition. يلاه نشوفوا الاثمنه ديال الطلامط شحال دايرين. ها هو اختي اتواب يوسف، اجي اختي نشوفوا الاثمنه. وها هو يوسف، باش ماشي واحد يقول لكم انا هو يوسف، راه هو هذا عنده page ديال التيك توك حاط فيه نيت فريش زوين ياك، صالونات. كلهم بروموات كلهم. كيديرهم وغادي تعزلهم. دابا غنقربكم غير الاثمنه والتواب. غادي نبداو اختي. المهم هذا معروف، يعني هذا ال anti-tache، الثمن ديال هذا؟ هذا الثمن ديالو 20 درهم، فيه ثلاثة تلوينات. ها انتم ثلاثة تلوينات. هذا ال marron، هذا كاين ال gris وكاين ال bleu ciel. هذا ال anti-tache كراميل زون. وهذا اي زواقه تقدر تمشي مع اي طلامط في هادو. تقدري اي لوين تدخلي معاه. داخل مثلاً فيها. بغيتي تكري تقدري تدخلي. اخضر ولا ازرق. كيمشي أي لون معاه. بغيتي تهرسي بيه. هكاك. وهذا؟ هذا brocart matelassé، هذا شي حاجة اللي زوينة الوين. وطروات ديال البنات، ها انتم bombé ها. bombé وخدمه فيه زوينة هذا الصاري هذا. شحال داير؟ فيه ثمن زوين. ها هي الزواقه ديالو كاملة، الزواقه ديالو راه هي هذا، راه كنشوف فيه الطروه ديال les pièces فيه هذا الصاري هذا اللي كيجي ريح في الميطه واعر. عرفتوا البنات، هذا راه كيبين الصالون واعر وبلدي. زوين. 100%. هذا قلتي شحال داير؟ هذا 60 درهم. انتم ولكن تصايب شوية اللي جا من عند الصحراوية تصايب معاه شويه، يعني راه هذا الشيء اختي وغادي نقص لك على 60 درهم. ها اللوينات اللي فيه، كاين هذا وكاين هذا الصفر وال beige taupe اللي وريتكم. مازال فيه اللوينات. وكاين هذا حتى هو، هذا البروكر العادي ولكن الخدمة ديال الثوب ديالو واعرة. كيجي في الصالون، كيجي في البيت. ماشي داك الثوب الواقف اللي تخافي منه ولا. هانتي شوفي كيفاش كنجمعوا. ها انت ال qualité، انا كنعرفوا بهذا باللور ديال الثوب، ها انتم. تلقاي مفين. مفيني. هذاك اللي كيكون خارج منه بحال السليكات هنا يعرفوه راه ماشي زوين. المهم راه كراميل زوين. اللوينات، فيه اللوينات تخيري في اللي بغيتي. كاين ال vert militaire، هذا اللوين. هذا هو اللي اصلا tendance دابا. اللوين جديد، فيه ال beige، ال beige راه معروف. شو هذا اللوين حتى هو واعر. او كاين هذا ال vert. ناري هذا واعر البنات هذا. شوف شوف شوف، واخا التليفون ما كيعطيش حقه 100%. التاج ديالو راه تاج اللي زوين كبير. كاين الطلميطه ديالو. شوف الطلميطه فنه يا البنات. كتجي شوف خفيفة شوف. simple شويه، ديما الطروه ديالك كيكون في الطلميطه كيجي خفيف شويه. خفيف، ما يجيش مشارج التفريشه. وها انتم. تدخل ال simple راه كتدخل حتى ال simple. يعني ديروا départ وتدخل ال simple معاه. ماشي من هذا ولا من الاخر. شوف البنات الزواقه كيفاش دايرة، شوف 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 يا اختي، هادشي راه كيهبل. زواقه هادشي. زوينة هذه احلام. ها انتم سمعوا، عقلوا على السمية وسكرينيو الثوب اللي عجبكم، اللون اللي عجبكم سكرينيو. زوينين، ها واحد ال beige taupe تاعو. ناري هذا واعر، شوف اللون اللي جبدو كنقول ليه هذا واعر. اللوينات جداد. هذا ترابي البنات، شوف هذا في التريشه كي غيبان، قولوا لي كي غيبان. qualité زوينة وثوب مخير. الله يمارك ديال، ها انتم هادشي واعر عندك تبارك الله ما شاء الله. وها انتم المخدة ديالو دير هذيك نص باليزه ياك كيقولوا لها؟ باليزه double face. double face. بحال هكا كتجي زوينة. ها انتم شوفوا البنات. la face bouclée. يعني بغيتي ديري هاد الجهة ديريها، بغيتي ديري هاد الجهة ديريها حتى هي. وكاينه هذه نص نص بحال هكا. ها انتم ناري، عرفتي اللي عجبني عندك هو ال finition. باس با الخدمة زوينة. شوف ال finition والقنات عامرين، يعني ما كاينش داك اللي كيبان لك القنت ديال المخدة خاوية. الخدمة اللي زوينة. لا خدمة متقونه ما شاء الله. الثمن راه ثمن مناسب هذا. شحال؟ 40 درهم هذا. وسمعوا سمعوا، 40 درهم جا اختي فرشي 40 درهم. ها انت شوف هذا هو اللي بان ليا في الاول، هذا هو اللي دخلت وبان ليا. راه كيمشيو مع السامبلات ديالو في البرونز. ها انتم يعني مشيوش يقلبوا على ال simple، هو عندك كل شيء. اي الوين بغيتي. عنده كل شيء. مع الثوب. هذاك الشيء عرفتي البنات، هانتوما نقربوا لكم، شوف راه bombé، يعني راه ال première ديالو كتلقاو عنده. qualité حاجة زوينة، يعني garantie كاع ديال العام وكثر كاع. ها انتم السمع. وصبني وعاود. هادو هما الزواقات ديالو. هادو هما اللوينات ديالو. هذا الثمن ديالو. اي واحد سكرينه تواصل معنا غنصيفط ليه اللوينات، صيفط ليه الشكيلات اللي كاينين نزل ليه. ها انتم سبعوا اش بغيتو، الثمن باقي ما قلناش لهم ديال هذا. هذا 60 درهم. ها انتم سمعوا البنات. هذا 60 درهم ونصايب معاهم. يلا شوفوا، يلا اش بغيتو، وشوفوا لي اختي التحفة الفنية هذه. ها انتم شوف. هذه المبره محفره وشكويه جديد. ولكن الطريقة اللي دخلتي بها يعني راه كيبان الثوب ما بين المبره والمطروز. هكذا يعني الخدمة ديال المطروز هذه. هادشي اللي بغيت نقول لك. تنهرسوه بحال هكا. شوف شوف الخدمة. دابا دخلت عليكم بالله، كتمشيو عند شي مطلامط وكتلقاو هذه الخدمة بحال ما هكا، هاد ال finition بحال ما هكا بال finition. زوينة ديال المجدول ديال الخدمة داكشي. كلشي صبني وردي، ما تخافيش من المجدول تقولي غيخسر. هانتوما زوينين بحال هكا، départ ديما كيتخدم بالمجدول في السلسلة ولا حتى بلاستيك ماشي مشكل، كيجي داكشي زوين. خيدات carrière ولينا تنخدموا بحال هكا. شوف شوف البنات. فيهم واحد الشويشه هنا. عرفتها شفتها، ولكن انا قلت هكا simple حسن، اش بالك كله يعني الذوق ديالو. اي موديل بغيتي نصايبو اختي. وراه هانتي هاد الموبرا خرج منها هاد الكليسه هادي. مازال عندنا فاصونات راه نشارككم معاها. ها صافي نخليكم ال page ديالو صافي يكون هاني. وهادو اللوينات. اللوينات فيها هاد الخضيضر زوين، هاد العسكري. فيها البيج وفيها ال bleu ciel، ثلاثة اللوينات. صراحة اللوينات زوينين. وبالنسبة للثمن؟ الثمن نخليوها 110 درهم. وسمع اختي شكون اللي ما باغيش يفرش 110 درهم. شوفوا انا حدا دارنا يعني الحي المحمدي معروفة واحد القصريه ديال الثوب وما كتلقايش اختي فيها هاد الاثمنه. ها انت شوفي شوف يعني شي حاجة زواقه يعني زوينة. ها انتم مفين الزواقه كتبان لكم، ما كاينش شي حاجة خارجه من هنا ولا داخله من هنا، وحتى اللوين واعر. هذا الري ديالو. انتم الري ديالو كيفاش داير. des barres، كلشي. إيه، هذا تفريشه واعره. دابا هذا هو هاد التفريشه. شتي هانتوما الباج ديالها باش تعرفوا كيجي. هذا هو هذا. صراحة عندك هذاك الشيء يوسف top ديال top. امين. هذا اللوين تا هو هذا البروكار، هذا matelassé. هانتوما. فيه تا هو ال beige taupe، فيه ال gris وفيه ال beige doré، ثلاثة. هانتوما. هذا كيجي كيجي زوين الباج كيجي صراحة. عاطي واحد تيمشي مزيان. الباج، الناس اللي عندها باغا تفرش بها شوية الصالون. كيبان، خصوصا اللي كيكونش ضاوي بزاف الصالون. تيمشيو للباج ولا ال beige taupe، تا هو كيكون زوين. حتى هو كيكون. كيجي زوين التفريش. ها انتم شوفوا هذا اللوين، هذا راه ما خلاش ليه تا هو العقل. هذا داخل فيه هذا الياجوري كيقول هذا ياه. في dégradé، يعني اي لون بغيتي تهرسي، حتى البوردو كيمشي معاه. ولكن هذا جاني هذا تيهرس. هرسو. عرفتوا مع شي تريو مع شي هذا غتجي تفريشه زوينة البنات. بغات زربيه، بغات tapis، اي حاجة. كيديروها خوامي. حنا نفرشوا نقادو كلشي. عطية غير العبار وتسوخي اللور، كتي في بارا ووجدي ليه العبار. صحاب الجاليه، انتم سمعوا، عطيوه العبار وهو يتكلف لكم بكل شيء. الثمن ديال هذا غندير لهم 65 درهم. ويلي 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 ويلي! 80 لا 70 لا. سمعوا، راه قلت لكم قصري ديال الحي معروفة ديال الطلامط، ما دايرهش هاد الاثمنه هذه. اثمنه زوينه. انتم. كاين البركه، ولكن المهم شي حاجة مزيانه بصح. تكسب ناس جداد ودير خدمة زوينه، الحمد لله. صافي، وشي غيجي اللهم قليل مداوم ولا كثير ما يرجعش عندك. انتم هاد الاخر تا هو. هادي. هاد تا هو بروكر matelassé، ياك؟ رجعنا هادي. تا هو البنات 3D و bombé. هانتوما يعني ال qualité اللي كنوريكم qualité زوينه. هذا عاوتاني اللوين ديالو ال vert. هانتوما هاد اللوين تا هو هماوي. 3 pièces، اي لون راه كتلقى فيه 3 pièces. فيرزاتشي وفيه مرجانه وفيه الفيرتو. هانتوما سمع. هذا. الصراحة يلا نقولها لك، يعني كيلعبوا هنا على ال qualité وعلى الثوب واللون. دراما زوين و finition، راه عندي فيه صالونات يعني. دابا راه غنحط لكم البنات ال page ديالو، دخلوا وشوفوا بعينيكم الصالونات مفرشين كيفاش دايرين باش تقتنعوا. اللي تواصل معنا نصيفط ليه موديلات يشوف شكون. يشوف ويعطيك العبار وهذا معاه. اللوينات ديالو فيه ال beige، ال vert وال taupe. تبارك الله، عرفتي الوينات فين. انتم 65 البنات، قولوا لي 65، ما تمشي لا لدرب عمر لا حتى شي حاجه، جينيش القصة ديال اناسي. الصراحة دابا راه على حسابي انا البنات غادي يخدم معكم بهذا الثمن باش ديروا client وتولفوا. اي واحد. هانتوما يعني عنده خويميات. انتم البنات راه عنده حتى store، يعني كيتكلف لكم بالزربيه، بالعود، بالطلامط، يعني عندكم tapis، بيت نعاس، اي أي حاجة حاجة بغيتها. غيتكلف لكم بها. الاثمنه زوينة كيف قلت لكم، انا نصور لكم الدخلة ديالو باش تشوفوا هكايا المحل. وها انتم شوفوا المخيطه كيفاش دايره، ها انتم كيفاش كتبان الخدمه، شوف. هذه راه caldo valise. سمعوا، caldo valise. نص نص الشويشه اللي قلت لك. راه قلتها لهم، راه هي اللي قالها لهم. اي موديل بغيتي بحال هكا، الشويشه راه كتجي زوينه. هانتوما ولا شوف. كرافات بالثوب اللي خديتي بالغوج. المهم كتوريهم هذيك الساعة يعزلوا اللي بغاو. موديلات زوينين. نوضي اختي نوضي، حتري على داك الراجل عندك وجي قول لي راه باغا نبدل الصالون، اجي بدلوا ليا ولا طليمطاس ولا اي حاجة بغات تبدلها في الدار كيبدلها يوسف. الناس اللي خارج كازا، خارج كاع اوروبا. يلا غنقولها لك، خارج المغرب كتصيفط ليهم. كاين l'agence تصيفط. شوف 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 الطلميطه كيفاش دايره. شوف، عرفتوا البنات، انا ما عنديش مع ال beige taupe، ولكن يوسف بدل لي الراي ديالي بصراحه. السلسلة هي كتجي زوينه، كتجي الطلميطه لاصقه ومزيانه. هذا درنا لها des barres على هذا الشكل بحال هكا. عرفتي اول client غيكون عندك يا يوسف هي الوالدة ديالي، غنجيبها عندك. هذا هو اول client غادي نجيبها، غتاخذ هاد التفريشه هاد. المهم هذا هو الترام، محطة ديال الناسم معروفة يا اختي، المحطة ديال الناسم. تقدر من ليسانس يجيو هنايا، من حي، من اي بلاصة كيجي هنايا. هانتوما ها هو العنوان، هانتوما هي القصاريه باب اناسي، المدخل رقم 5. شفتوا هانتوما غتدخلوا نيش، انا غنوريكم. عرفتوا البنات، والله هي تاهوته عنده هوته زوينه، غير اللي ما بغاش يفرش الصالون ديالو. هانتوما غتمشيو نيشان الزنقة الاولى على اليمين، غادي نطلعوا معاها، كاين المحل الاول، لا المحل الثاني هو ديال يوسف، ها هو.